سمعوا اللحن الهادي بس. مو بحديقة ديناصورات، مركز مساج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا الساعة، مرحبا مليون. Jurassic World Revolution، ها ولا Evolution، المكان اللي نكبنا يعني. Reaction speed، ما اعرف شو اخبار الكهرباء لكن حطيته تراني. نبغى مكان. انزين ديناصور، خلينا نسوي واحد من هذا بعد. نزيد الديناصورات، نزيد ال profit. الحين هالحديقة هاي بس يبغانا نحط فيها شو نضبط فيها. وين صار هذا؟ واحد يبين ترى يشوفونه. ها واحد هني، واحد هني. انزين منو مريض؟ ما هذا مريض. اهم شيء ما يمرض يصير ينهد على الزوار. وسخ. زين نطلع ديناصورات، لأن كان في عندنا كم من واحد ميت فسويت مكانهم بديل يعني. مساكين ضحايا حرب هاي، عاشوا حياتهم خلصوا وحان وقت تبديل يعني خلاص. وين هاي؟ بس هذا العائلة اللي قاعدين نسويها نحن تشبه منو؟ تشبه وحيد القرن ترى. نسوي لهم مكان عود شوي. نبى هني وين viewing platform؟ شوفوا زين، نبى واحد هني، نبى واحد هني اظني. ايه بيكون طر. هذا هو الكلام. Too expensive. انا شو الحل وصلت فيها ما اقدر ابني شارع. حالة مش طبيعية. إذا مش قادر أبني شارع هذه حالة مأساوية هاي. أعرف path not connected، لا تتم تحتشر، لا تتم تسوي حشرة زايدة. نسوي حشرة. هني. Okay كفو علي والله، بالعكس حطيته. ليش حطيه بالعكس؟ لحظة، ليش حطيه بالعكس؟ لحظة، في شيء غلط. أنا متأكد إني سويته بهذا الاتجاه. Okay كلهم اتجاههم صح إلا هذا. Okay هاي شغالين. لحظة خلينا نسوي release حق الديناصورات هني. هاي يحبون يعيشون جماعات ترى. ما يبغى الكهرباء هذا؟ لا ما يبغى له. Nice. عندنا تغطية شاملة عن المكان الحين ترى. بس خلينا نشوف شو ناقصنهم اصلا. وين صاروا اصلا؟ وين مختفين؟ Water food ناقص عليهم، forest ناقصة شوي. انزين خلنا نحط اكل هني بعد. انزين نحط لهم هني اكل، في عندهم هني اكل ونبى ماي. Okay ونبى شوي forest. زيادة. زين الحين خلينا نشوف راحتهم. 100 100 100 100. بس بعد food يبون. اسميهم أكيلة هاي. كم الواحد يتم لهم أكل. زين هاي عند هذا المنصة، عند كل منصة بخلي أكل شي، عرفتوا؟ على أساس إنه ياكلون يعني. food بس كفاية، كفاية حقهم، أكثر من هذا food ما يبون. بس في هني وايدين ما يبينون، يخرب بيتهم، يتخبون في الغابة يعني، ما يطلعون، ما يطلعون. شو حياتهم كلها قاعدين داخل. لحظة نحن وين كنا؟ نبى هذا. Accept is business turn out a giant herbivore fossil. Okay ان شاء الله. Giant، اظني هذا giant صح؟ لو ما كنت غلطان. هذا وايضا اظني هاي sort of يعني، اظن هاي لهم ضخامة يعني. والجينات ها عندنا هذا research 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 genetic research. خلنا نسوي research حقهم. بعد شنو ناقصنهم؟ هاي العائلة وحدة قلنا. ليش ال star rating ماله تعبان؟ اظني هاي لازم يكونون دفعات كبيرة مش دفعات صغيرة. هاي 340 360 ألف. هم عائلة ceratopsid، ما في حد ثاني من عائلتهم من هني؟ لا ما في حد ثاني من عائلتهم. أنا هاي العائلة وحدة، هذا بروحه، Ankylosaurus بروحه، يشوفون مع بعض. أنا هاي العائلة وحدة الحين، هاي اللي ما عندنا معلومات عنهم، بس هاي الكبار، هاي الكبار كبار يعني، مش اسمه وايد. نسوي لحظة، نسوي هذا كم حبة عندي، هذا كم حبة عندي، ذاك والله ما عرفت تصدقون. شوفوا هذا Triceratops Tyrannosaurus Triceratops، لا okay عادي، كان المفروض اسوي Triceratops هذا بعد. بسوي واحد من هذا بيكونون okay. هم كعائلة يعيشون مع بعض في population من 1 ل 6 و1 ل 16. Ideal population social group مالهم 1 to 6. أنا كم واحد الحين؟ ده. يعني إذا حطي واحد بعد بيكون social group، هذا بيكون فنان، هذا within social group مالهم يعني. هذا سل DNA سل، ها شو هاي جديد بعد عليه. بس نحن قلنا شو الكبار؟ قلنا هذا وهذا الكبار صح؟ Yep. Giant herbivore هاي هذا اللي كان عندنا يعني. عائلة وحيد القرن هاي. الحين تعال سوي spelling حق هذا، حق عائلته الطيبة. على اساس immune special type character water food is good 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 forest is not bad. يعني تراهم وايدين شوية، تراهم وايدين. زين خلينا نحط دكاكين عندهم. نحن نسوي مكان حق دكاكين، ما حطينا دكاكين. المكان الأول gift shop، المكان الثاني مطعم، المكان الثالث cloth shop، المكان الرابع toy shop. Bowling يكون شيء مركزي أكثر من أن نحطه هني. منو خلص عمره هذا المسكين؟ بنحطي واحد مكانه الحين، ولازم خلاص على طول شي بالطريقة هاي اللي ينتهي تصير ندقها change incubate dinosaur modify genes. خلينا نغير لونه incubate. Hammond Research Center Lab. هاي عايشين بأمانة، شوف بالسلام، بس اهم شي يكون عندهم شو هايل الرغود هايل. زين والله الرغود هايل، كل اللي يبالهم بس شو اسمه. شو في هذا؟ يعان. خلينا نحط لهم اكل ثاني. او ما عندهم تغطية شاملة هناك، فشو بسوي؟ جنب هذا. ها رجعنا هذا large herbivore، large هاي مش large herbivore. شو ليش ما حسب لنا اياه؟ لا okay موجود حسب ال mission. بحرف ال H وينه؟ هذا لازم مشيناتنا ما توقف ترى. كم باقي الحين؟ security، نبى security الحين. Use expedition to unearth Mesozoic fossil. امور طيبة، خلي يرجعون. هاي وين طرش؟ من الوهد؟ من الوهد؟ ليش؟ هذا ساعدوا المسكين هذا، ما محصل ماي، ما محصل شيء. ليش؟ ليش زعلان هذا بروحه؟ شو سالفته؟ شو ال social group مالهم هايل؟ لين 20 يعيشون مع بعض. عيل ليش زعلان؟ خلينا نعالجه. تعال. Okay بس وايد رشيته، بس رشيته رش لين قلت بس. زين هذا ليش بروحه؟ ليش يعان؟ هذا الاكل قدامك. زين شكله مش متفق مع الباقيين، شكله متضاربين وياه. تصدقون؟ شكله متضاربين وياه والله، مزعلين شكله. زين خلينا نحط viewing platform هني. طبعا بخبركم. مو مشكلة، خلي ال double شبك. لا ما يصير double شبك، لحظة لازم الشارع. Fossils found. الحين قاعد نفصلهم بالعوايل ترى، خلاص استوى موضوع الفصل بالعوايل. بس انا في واحد وين صار؟ حصل اكل؟ الله يخلونك كنت حاطينهم. تقول يا هذا، تقول يا هذا والله قاعد طالعهم شو يسوون شو ما يسوون. يا ليت كان ال feeding هذا اوتوماتيك والله، المفروض اوتوماتيك يتعبى. شوف موصل عددها الحين، مغطي المنطقة كامل. Okay nice. Water كيف وضعه؟ وضعه 100 100. هذا كان شكله في شيء زعلان، شيء ما اعرف والله، بس كان في شيء بلاه علة، هذاك في شيء زعلان. Global transport rating 44%, bad connections yes, power record 5, forward yes, storm protection no, damaged no, stations 2, lab loop, track loop, edit, rail track. ما نبغى نسوي edit الحين، خلاص دام انه قاعد يلفلف اموره طيبة. وين سير الحين؟ وينه؟ مو قاعد يلفلف، ما ادري بوين اللي هو. لأن بسوي بعد واحد من شو؟ هذا ابو اللاب. قلنا بسوي حق الثاني. Okay. اوه island unlocked. Nice. باقي لي جزيرة واحدة بس ترى. عجيب. Stay here. اظني الجزيرة الجاية شوي صعبة بتكون بعد، مش سهلة ابدا، لكن نحن ما همتنا المصاعب، لكن شو همنا؟ فلوس. احنا همنا فلوس. نشوف لحظة وين صارت. ايوه المفروض بس هنا واحد. شوفوا هذا من اي عائلة؟ Branch side. هذا ما عندنا معلومات عنه. Dilophosaurus هذا ما عنده حد من هلا هني. ما تسوي لهم arrange by family، والله كان بيكون حلو. Alphabetically، بس alphabetically لا ما له فايدة. نبي by family نسوي له sort. انا الحين قاعد ادور ال families، شغلانة اللي نعرفهم كلهم، بس هذا وهذا نفس العائلة، هذا اللي انا متأكد منه، وهاي نفس العائلة، وهاي اللي اظن بيكونون نفس العائلة مع هذا. في ناس وياهم من نفس العائلة، يعني هاي الأربعة أظن نفس العائلة. أبو رقبة هذا العود. ها أيوه obtain. أنا نسيت موضوع هذا، والله نسيت موضوعه تماما. تصدقون؟ أنتم ننتج ديناصورات يعني. أنا أظن ما عندي بوابة. عندي بوابة؟ لا. Good job on that contract. These funds are going to open up the possibilities for new research. Okay. قلنا نبغى Maiasaura fossil. وين حصله؟ أظن يمكن ما يكون موجود حتى. لون ثاني برودن. Okay. مش هذا حصلته، حصلته، حصلته. DNA، DNA برقبة طويلة. منو له health؟ هذا في شيء، هذا مو صاحي، هذا في شيء. انا متأكد انه في شيء، متأكد انه بصاحي، هذا بصاحي خبر في شيء، هو مضروب عمخه شيء، طايع عينه، ما بس مو صاحي هذا ابدا. تقولوا لي صاحي، هذا مش صاحي. بس في عندي fossils ما طلعناها، هاي مع ال missions صح؟ اظن هاي مع ال missions. هاي mission وكلهن اخر جزر يعني. هذا العود اظني. في بعد ناس وايد من نفس العائلة ترى. Okay هذا كله missions حسب ال mission مالنا، كله حسب ال mission مالنا. الحين استوى الفصل بالعوايل، خلاص استوى الوضع اهدى وايد. اهم شي هاي اللي عندهم اكل رغود، لازم اسيبهم من هاي مشكلتية والله. نعم ما لهم مشكلتية. شوف المكان قام يستوي جميل الصراحة، جدا جميل. Extract no dinosaur. نيزارة حصلناه 40% already، بس هو طلب مني already fossil جديد، هو مش عارف شو الطبخة اصلا. ابى اسوي برقبة طويلة الحين، بس ما اعرف اذا الشبك اللي عندي يقدر يزخم، ما اعرف. زين منو اللي عقبه كان؟ Security. ها لازم ناخذ contract مالهم. I'd strongly suggest you consider taking this contract. Speeder action من lab speeder action 2. Part Okay. of what we are is about growth. The bigger we are, the more we have to adapt to our animals' needs. Action speed 2، ولا تزعل. نبى بعد شو؟ You met the objectives and secured a victory. I was expecting no less. ولا تزعل. Population reward، reputation reward 2.0 asset. Okay، المهم هاي كانت حلقتنا اليوم، فصل بالعوايل، فصلناهم كلهم بالعوايل. Additionally rewarded as well. ما بطول الموضوع، هو قصير. شفتوا انتم فصل العوايل كيف استوى. الحين انا اللي في مخي عائلة ال raptor، وين برتب لهم مكان، وين بسوي لهم مكان. فنشوفكم ان شاء الله في حلقة جاية على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.